أنا وأنا باقرا في الكتاب ده نط على طول كده في دماغي موقفي لما كنت بشتغل، كنت على طول بقول لأ ده كتير عليا، لأ ده كتير. فاكتشفت بعد كده انه لأ مش كتير، أنا كنت بعمل أقصى حاجة أقدر أعملها حسب وعيي وحسب المعلومات اللي عندي في الوقت الحالي. وأما حد يقول لي يجي يشكرني على حاجة أقعد أقول له لأ أنا ما عملتش حاجة، ما حصلش حاجة، مش عارفة ايه. بس اكتشفت انه لأ أنا عملت حاجة، انما فكرة ان انا ما عملتش حاجة دي لأ غلط، انا عملت حاجة. فممكن استبدلها بجملة شكرا انا مبسوطة انك مقدرة حاجة زي دي، انا مبسوطة ان حاجة زي دي بسطتك. انما فكرة اني اقول لأ انا ما عملتش حاجة، فلأ انا عملت حاجة. لانه هي كانت بتتكلم عن ان اكتر الحالات بتاعتها اللي كانت بتعاني من التعاسة وجاية لها عشان بتدور على السعادة وكده، الحاجة المشتركة ما بينهم ان هما بيقللوا قوي من قيمة الحاجة اللي بيعملوها، او ان هما مش بيدوها قيمتها الحقيقية ايا كانت هي ايه. وانا لاحظت ان انا كنت بعمل ده، انا دايما كنت بقعد اقول لا ما عملتش حاجة، لا ده كتير عليا. الجملة دي نفسها غلط، لا انا عملت حاجة وانا استحق ده. انا ملك، وده فيديو من غير سكريبت عشان يفكركم تقدروا انت الحاجة اللي بتعملوها ايا كانت هي ايه، ما تقولوش انا ما عملتش حاجة.